ده كام يا حاج؟ ده مخلفة 8. ما شاء الله. ايه؟ مخلفة 8. ما شاء الله يا استاذ. 5 هم عندها واثنين وثلاثة ورا هناك هم. ده بابا ولا ايه؟ مش هنطبق. اشرف اهو لا يعني دي كام؟ دول اللي فرح منها دول كام؟ اشرف بيضربوا ازاي؟ اهو ده اللي هيبهدلنا بقى ده دول 7. ده